بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبناء الطلبة سنة ثالثة ثانوي علوم تجريبية تقني رياضيات، عدنا معكم إلى حل مسألة لمراجعة الفرض الثاني. إذا راح نبدأ على بركة الله في الجزء الأول. إذا يقول الجزء الأول: نعتبر الدالة f معرفة على صفر زائد ما النهاية بالعبارة التالية: f لx تساوي x زائد أسية ناقص x. سي اف هو المنحنى البياني للدالة f في معلم متعامد متجانس OEG. السؤال الأول يقول: بين أن سي اف له مستقيم مقارب مائل دلتا يطلب تعيين معادلته. إذا فلنبدأ على بركة الله. إذا الجزء الأول، إذا f لx هو x زائد أسية ناقص x. راح نبين أن سي اف يقبل مستقيم مقارب مائل. نلاحظ أن حسب عبارة f لx مكتوبة على شكل x زائد أسية ناقص x. في جوار الزائد ما لا نهاية لاحظوا معايا أن f لx ناقص x هذه أسية ناقص x راح تمدلي الصفر. إذا وبالتالي نقول نلاحظ أن نكتب. إذا قلت نلاحظ أن ليميت f لx ناقص x تمدلي هنا x زائد e لناقص x ناقص x يروح مع x وما واش يخرج لي ليميت e لناقص x. إذا لما x نعلم أن ليميت e لx لما x هنا تروح للناقص ما النهاية ناقص x تروح للناقص ما النهاية، وبالتالي ليميت هذا e ناقص x راح تمدلي الصفر. أتمنى أن يكون واضح. وبالتالي من هذه العلاقة نستنتج أن y يساوي x وهو مقارب مائل للمنحنى سي اف. نتابع. إذا سؤال ب يقول: ادرس وضعية سي اف بالنسبة لدلتا. مثل هذا السؤال إجابته دائما نفس الشيء، ندرس إشارة الفرق بين المنحنى سي اف الممثل ب اف لإكس ومعادلة المستقيم دلتا الممثل ب y. إذا نعوض اف لإكس هو x زائد أسية ناقص x، و y قلنا أنه يساوي x، إذا ناقص x. وبالتالي واش يخرج لي؟ x ناقص x يروح تولي لي أسية ناقص x. أسية ناقص x ممكن كتابته على شكل 1 على e لx، ولكن كما نعلم أن مهما يكون x ينتمي إلى r فإن أسية x دائما موجبة، وبالتالي الفرق f لx ناقص y دائما موجب. نتابع. إذا قلت مهما يكون x ينتمي إلى مجموعة التعريف فإن أسية x أكبر من الصفر. أيضا إذا 1 على أسية x أيضا أكبر من الصفر، يعني 1 على أسية x أكبر من الصفر. ثم إذا منه مهما يكون x ينتمي إلى df فإن إذا هذا القيمة هي f لx ناقص y تكون أكبر تماما من الصفر، وبالتالي f لx أكبر من y. منه نستنتج أن CF المنحنى البياني للدالة f يقع فوق المستقيم دلتا. هذا بالنسبة للوضعية. السؤال الثاني يقول: ادرس تغيرات f على صفر زائد ما لا نهاية وانجز جدول تغيراتها. نتابع. إذا كي يطلب منكم دائما دراسة تغيرات f على مجال تعريفها، هنا نقف عند هذه. معناتها هذا السؤال دائما يعني أن ندرس متى تكون الدالة متزايدة أو متناقصة على مجال تعريفها. ما معنى دراسة الدالة تزايد الدالة أو تناقصها؟ فإن هذا يعني دراسة إشارة المشتقة. ولكن قبل ما ندرس إشارة المشتقة لازم علينا نكتب هذه الجملة: أن الدالة f تاعي اللي هي x زائد e لناقص x، الدالة f معرفة على صفر زائد ما لا نهاية وتقبل الاشتقاق على صفر زائد ما لا نهاية، لأنها مجموع دالتين تقبلان الاشتقاق على مجال على صفر زائد ما لا نهاية. إذا انتبهوا معايا. إذا أتمنى أنكم تعودوا روحكم من الآن لغاية شهادة البكالوريا تكتبوا هذه الجملة لأنها ضرورية جدا. ما راحش نكتب مباشرة مهما يكون x ينتمي إلى مجموعة f فتحة لx نتسرع باش نلقى المشتقة. لا، الجملة هذه جملة مهمة جدا تقول
اف معرف على صفر زائد ما لا نهاية وتقبل الاشتقاق على صفر زائد ما لا نهاية لأنها عبارة عن مجموع دالتين تقبلان الاشتقاق. وتذكر هذه الدالتين هي كثير الحدود x لكل x والدالة الثانية هي الأسية. ثم الآن بكل أمان ننطلق إلى حساب المشتقة. وش راح ندير؟ نكتب مهما يكن x ينتمي إلى دي اف هو اللي سميته صفر زائد ما لا نهاية، فإن الآن نحسب المشتقة. إذا مشتقة x ماذا تساوي؟ مشتقة اف ل x هي مشتقة x وهي 1 زائد ما هي مشتقة الأسية ناقص x، هو مشتق ناقص x اللي هو ناقص 1 في أسية ناقص x، ثم افتح ل x تساوي 1 ناقص أسية ناقص x. الآن بقى لي ندرس إشارة افتح ل x. نتابع. إذا ندرس إشارة افتح ل x. راني نمشي لكم يعني ملاحظة فقط، راني نمشي خطوة خطوة. ولماذا؟ لأنني حبيت نعلمكم المنهاج الصحيح وليس الحل، لأني كون حبيت ندلكم الحل نلوح لكم الحل يعني بسرعة فائقة، اللي فهم واللي ما فهمش ما فهمش. لا، أنا غرضي من القناة هو اتباع المنهاج الصحيح في الحل وليس الحل. أتمنى أن تفهموا ذلك. إذا نعود إلى إشارة افتح ل x. افتح ل x لقيناها 1 ناقص أسية ناقص x. كما نعلم أن درتها لكم بالأحمر أسية ناقص x لازم تحفظوها عن ظهر القلب تساوي 1 على أسية x. إذا نعوض لناقص x ب1 على أسية لx. إذا بعد التعويض واش راح ندير هنا؟ راح نوحد المقامات. إذا المقام المشترك هو أسية x. إذا هنا نضرب في أسية x، إذا تولي لي أسية x ناقص 1 على أسية x. لاحظوا معايا. إذا افتح لي x تولي مكتوبة على شكل أسية x بعد ما وحدنا المقامات أسية x ناقص 1 على أسية x. كما نعلم أن أسية x مهما يكون x ينتمي إلى r فإنها دائما موجبة، إذا موجبة على صفر زائد ما لا نهاية. إذا وبالتالي إشارة افتح لي x من إشارة فقط البسط. إذا ندرس إشارة البسط. إذا عندي راح نفرض أنه موجب، إذا حنشوف في أي مجال يكون موجب. إذا أسية x ناقص 1 أكبر أو يساوي صفر، هذا يكافئ منطقيا. إذا هذا أسية x نرد ناقص 1 للطرف الأيمن تولي لي 1. وكما نعلم أن الواحد ممكن كتابته بشكل آخر وهو أسية صفر. إذا وش عندي؟ عندي أسية x أكبر أو يساوي من أسية الصفر. حندير لكم خاصية للأسية. نتابع. إذا قلت لكم إحد خواص الأسية أننا عندما يكون عندي أسية A أكبر أو يساوي من أسية B، هذا يكافئ منطقيا أن A أكبر أو يساوي من B. إذا نطبق نفس الشيء. عندي أسية x أكبر أو تساوي من أسية صفر، إذا هذا يكافئ منطقيا أن x أكبر أو يساوي من الصفر. وبالتالي ما معنى ذلك؟ معنى ذلك بما أن المشتقة موجبة على صفر زائد ما لا نهاية، فإن f متزايدة تماما على صفر زائد ما لا نهاية. نتابع. إذا بعدما لقينا أن f متزايدة على مجموعة التعريف f، الآن وش راح ندير؟ احنا طلب منا إنشاء جدول تغيرات. إذا جدول التغيرات، إذا نتابع. لاحظوا معايا. إذا احنا عندي مجموعة تعريف، عندي الدالة متزايدة. وش يخصني؟ يخصني فقط النهايات. إذا علي أولا نحسب النهاية عند زائد ما لا نهاية لأن عند الصفر معرفة. إذا بعد حساب النهايات نشكل جدول التغيرات. نتابع. إذا نحسب نهاية اف ل x لما x يؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا نهاية اف ل x لما x يؤول إلى زائد ما لا نهاية نعوض اف ل x بقيمتها اللي هي x زائد e لناقص x بين قوسين، يعني راح نحسب النهاية هذه. ثم الآن هنا لو كان نعوض بزائد ما لا نهاية، هذه تمد لي زائد ما لا نهاية وهذه حتمد لي e لناقص ما لا نهاية. نعرف أنه يساوي صفر، ولكن حذاري ما نكتبوش مباشرة أنها تساوي زائد ما لا نهاية. إذا دائما في حساب النهايات لازم تشرحوا من أين جاءت عندما تكتب زائد ما لا نهاية أو صفر، أو من جهة النتيجة. راح تكتب بين قوسين أولا
نهاية إكس لما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية ماذا تساوي؟ عندي تساوي زائد ما لا نهاية. لازم تشرح أو التعليل كيف جاءت النتيجة. ثم نحسب نهاية أو لناقص إكس، لأن نهاية أف لإكس هي مجموع نهاية إكس زائد أو لناقص إكس. الآن نهاية أو لناقص إكس هي نفس النهاية لواحد على أو لإكس. كما نعلم أن نهاية أو لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية، وبالتالي واحد على زائد ما لا نهاية واش تمدلي؟ تمدلي صفر. إذا أخيرا مجموعهما، إذا كي نجمع النهايتين واش راح تمدلي؟ إذا راح تمدلي زائد ما لا نهاية. ثم بقى لي نحسب أف لصفر باش نشكل جدول التغيرات. ماذا يساوي أف لصفر؟ يساوي صفر زائد أسية ناقص صفر، هي أسية صفر وتساوي الواحد. إذا أف لصفر نكتبها هنا، أف لصفر هي الواحد. أخيرا راح أنشئ جدول التغيرات نجمع كل المعلومات. انتبهوا معايا اللي عندهم مشاكل في جدول التغيرات، راح نشرح لكم بأبسط الطرق كيفية تشكيل جدول تغيرات. أول شيء راح ترسموا جدول مثل هذا النوع، ثم في الخط الأول هنا راح تكتبوا X، ثم تحت فقط تحت تكتبوا F لإكس، يعني هي هنا السوابق هنا الصور. ثم الخطوة الثانية راح نكتب هنا نكتب جدول التعريف، عفوا مجموعة التعريف. قلنا أن مجموعة التعريف هي من الصفر إلى غاية زائد ما لا نهاية، هذه الخطوة الثانية. ثم الخطوة الثالثة قلنا أن الدالة متزايدة قبل ما نكتب أف لصفر والنهاية، إذا راح ندير خط كبير وبين أن الدالة متزايدة، إذا هكذا متزايدة. أما إذا كانت متناقصة فإن العكس تكون هكذا. أتمنى فقط أن يكون مفهوم. ثم الخطوة قلت الثالثة أف لصفر قلنا أنها تساوي واحد، إذا نكتب صورة الصفر هي واحد، إذا الدالة تتزايد من واحد إلى غاية النهاية. قلنا أن عند زائد ما نهاية هي زائد ما نهاية. ثم الخطوة الرابعة التحقق هل هو صحيح أن ممكن أن تتزايد من واحد إلى زائد ما نهاية، يعني واحد اثنين ثلاثة أربعة، إذا صحيح. أما إذا كان لقيناها مثلا هنا زائد ما نهاية هنا زائد واحد، غير مستحيل أن تكون تتزايد من زائد ما نهاية إلى واحد، بالعكس هي تتناقص من زائد ما لا نهاية إلى الواحد. فقط التحقيق. ثم أخيرا هذا هو جدول التغيرات. أتمنى فقط أن يكون مفهوم. أبقى لي سؤال أخير في الجزء الأول وهو إنشاء المنحنى والمستقيم المقارب المائل. إذا نتابع. يقول السؤال الثالث أنشئ CF ودلتا. إذا ركزوا معايا، أحسن طريقة وأبسط طريقة لإنشاء المنحنى والمستقيم المقارب المائل، أولا الأدوات اللي نسحقوها. أولا دائما ترسموا جدول تغيرات للدالة تاعكم. لكي نرسم CF جدول التغيرات لازم يكون يعني قابلكم جدول التغيرات. ثانيا المستقيم المائل Y يساوي X تكتبوه وديروا الجدول وتعطوا على الأقل قيمتين. مثلا القيمة الأولى أبسط قيمة نمدلها واحد، X يساوي واحد Y واش يخرج لي؟ كي نعوض X يساوي Y يمد لي واحد. ثم نمد قيمة سالبة مثلا هنا ناقص واحد، X يساوي ناقص واحد Y يخرج لي ناقص واحد. إذا نفس الشيء لأي مستقيم معادلته أي معادلة، يعني كي يكون معادلة تآلفية. إذا تمدوا على الأقل قيمتين. ثم الآن نرسم أول خطوة، نرسم معلم متعامد متجانس. ما معنى متعامد متجانس؟ أولا محور الفواصل ومحور التراتيب يكون متعامدين هكذا، يعني يديروا زاوية قائمة، هذه هي التعامد. ثم متجانس معناتها إذا ديت هنا واحد زوج ثلاث مربعات، هنا أيضا في محور التراتيب ندي 3 مربعات كوحدة. لأن هنا ديت وحدة قلت 3 مربعات، هنا أيضا 3 مربعات. هذا فقط بالنسبة للمعلم. ثم نبدأ على بركة الله، دائما تبدأ في المستقيم المقارب المائل. قلنا أن المستقيم المقارب المائل هو المنصف الأول، Y يساوي
إكس. إذا نعين النقاط تاعي مثلا 1 1 ثم النقطة ناقص 1 1. إذا النقطتين هملك النقطتين ثم حبيت نزيد النقاط نزيد لكي يكون الشكل أدق، يعني هو المنصف الأول. ثم أول شيء راح أصل بين النقاط هذه، نعين المستقيم تاعي المنصف الأول. طبعا يمر من المبدأ لأن إكس يساوي 0 إيكغيك يساوي 0. ثم نرسم المستقيم تاعي هكذا. إذا اللي سميناه دلتا، نكتب دلتا. الشيء الثاني راح نرسم المنحنى. المنحنى تاعي نعلم أنه يمر من النقطة 0 1. نبداو في التعيين 0 1. أين هي النقطة 0 1؟ نولي الشكل 0 على محور الفواصل، 1 على محور التراتب. إذا المنحنى يمر هكذا. ثم أيضا نسحق أيضا شيء آخر، وهي وضعية المنحنى بالنسبة لدلتا. قلنا أن سي اف يقع فوق دلتا. معلش نبداو إذا من 0 1 من النقطة هذه نعلم أن المنحنى يتزايد هكذا، ثم في جوار زايد ما النهاية يقارب المستقيم دلتا. إذا لاحظوا معايا واش راح ندير، لاحظوا معايا. إذا نبداها من النقطة 0 1 ثم المنحنى يتزايد إلى زايد ما النهاية في جوار دلتا هكذا. إذا يبدأ من نقطة 0 1 ثم يتزايد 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 إلى غاية يعني مقارب دلتا هكذا. أتمنى فقط أن يكون مفهوم. إذا هذا هو المنحنى سي اف بالأخضر. نكتب سهم سي اف. إذا هذا هو المنحنى وهذا هو الدلتا. أتمنى فقط أن يكون الشرح واضح ومفهوم للجميع. بالتوفيق للجميع. إذا مع الجزء الثاني إن شاء الله في الفيديو القادم إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.